Hey everyone, how are you? لو نفسك تتكلم انجليزي زي الافلام يبقى ركز معايا. احنا هنا بنفكك الجملة نطق ومعنى واستخدام، وكل ده يا جماعة بطريقة سهلة وبسيطة جدا. اهم حاجة التكرار والاستمرارية. انا احمد سمير، تابعوني ويلا بينا نبدأ اول جملة مع بعض. Let's go. اسمع الجملة كويس، لو عرفتها اكتبها في كومنت. There's no other way. There's no other way. There's no other way. There is no other way. There is no other way. جملة مهمة جدا وبتتقال كتير، ومعناها ان مفيش حل تاني، مفيش قدامنا طريق تاني غير ده. مهما كان صعب مفيش غيره. There is no other way. مفيش حل تاني غير ده. يعني لو عاوز انجح واجيب درجات كويسة لازم اذاكر واجتهد. There is no other way. عايز اتعلم انجليش كويس وافهم الافلام الاجنبية لازم اسمع كتير ولازم اتعلم الافلام الاجنبية. There is no other way. There's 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 no other way. اسمع بقى الجملة الجاية، ولو عرفتها يا ريت تكتبها في كومنت. I couldn't take my eyes off you. I couldn't take my eyes off you. But I couldn't take my eyes off you. I couldn't take my eyes off you. I couldn't take my eyes off you. ودي طبعا معناها يا جماعة ان انا مش قادر اشيل عيني عنك، مش قادر ابص في حتة تانية، ومنبهر بيك من شكلك من جمالك لدرجة ان انا مش قادر ابص في اي مكان تاني. I couldn't take my eyes off you. كمان ساعات بتتقال I couldn't take my eyes off of you. I couldn't take my eyes off of you. اتنين اوف، واحدة دبل اف والتانية اوف اللي هي اف واحدة. اسمع معايا كده. I couldn't take my eyes off of you. I mean, I couldn't take my eyes off of you. But I couldn't take my eyes off you. I couldn't take my eyes off you. اسمع كده الجملة الجاية، ولو عرفتها اكتبها في كومنت. I can't lose you. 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 ودي معناها يا جماعة ان انا ما اقدرش اخسرك، انا ما اقدرش اتحمل عدم وجودك في حياتي. انت شخص مهم جدا بالنسبة لي، فدي بنقولها لشخص عزيز جدا علينا وما نقدرش نتحمل عدم وجوده. كمان لو لاحظتوا كلمة كان التي بتتنطق خفيفة جدا واحيانا ما بتتنطقش اصلا في الجملة دي وجمل تانية كتير، فدي معلومة لازم تكونوا واخدين بالكم منها. طب بنعرفها ازاي من كان اللي هي اثبات اللي هي عكسها؟ بتبقى من سياق الجملة نفسها، وكلمة كان برضو بينطقوها بسرعة اكتر كان، انما النفي كان. تمام، فدي برضو ايه حتى تريكة كده ناخد بالنا منها. I can't lose you. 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 اسمع كده الجملة الجاية، ولو عرفتها اكتبها في كومنت. I've never been better. I've never been better. Oh, I have never been better. Never been better. Never been better. I have never been better. I have never been better. طبعا الجملة دي معناها ان انا في افضل حال، انا ما كنتش في حال كويس احسن من دلوقتي. وطبعا يا جماعة الجملة دي ممكن نسمعها بطريقتين، I have never been better او never been better على طول. طبعا كلمة better اتقالت مرة بالدي ومرة بالتي، وفي اكتر من اكسنت، يعني في كذا لهجة، فانت قولها بالطريقة اللي تناسبك مفيش مشكلة، اهم حاجة انت تبقى عارفها بس يعني. I've never been better. I've never been better. Oh, I have never been better. Never been better. Never been better. اسمع كده الجملة الجاية، ولو عرفتها يا ريت تكتبها في كومنت. Don't push your luck. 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 والمعنى المجازي ان انت ما تغامرش بزيادة، بلاش تجازف وتختبر حظك اكتر من كده. والجملة دي بنستخدمها لما حد يبقى محظوظ في موقف معين، لكن لو كمل او زودها ممكن الامور تتقلب عليه، فبنقول له ما تختبرش حظك اكتر من كده، مش كل مرة تسلم الجرة. Don't push your luck. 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 اسمع الجملة الجاية كده. Better late than never. Better late than never. But better late than never. Better late than never. Better late than never. ودي معناها أن تأتي متأخرا خيرا من ألا تأتي أبدا. ودي طبعا بنستخدمها لو حد اتأخر في مهمة معينة أو في حاجة في حياته وحس بالإحباط، فبنقول له مفيش مشكلة،
المهم ان انت عملتها متأخر، بس المهم ان انت عملتها احسن ما كنتش عملتها من الاساس. طبعا دي جملة مهمة جدا وجميلة جدا في معناها، جملة تشجيعية بتتكرر كتير جدا في الافلام. لازم كلنا نعرفها ونكتبها في الكومنتات بقى عشان ما ننساهاش. Better late than never. Better late than never. But better late than never? Well, better late than never. Okay, well, better late than never. Better late than never. اسمع الجملة الجاية كده، سهلة وبسيطة، اللي يعرفها يكتبها في كومنت. I'll do anything. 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 ودي معناها هعمل أي حاجة أو أنا مستعد أعمل أي شيء. الجملة دي بنستخدمها لما نكون عايزين نبين إننا جاهزين نساعد أو مستعدين نعمل أي حاجة عشان نحقق هدف معين. I'll do anything. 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 I'll do anything, but اسمع الجملة الجاية، ركز فيها، عرفتها اكتبها في كومنت. never see you anymore. Kevin, I'll never see you anymore. Never see you anymore. Come out. I never see you anymore. I never see you anymore. ودي معناها انا مبقتش اشوفك خالص او ما عدتش بشوفك زي زمان. والجملة بنستخدمها لما نكون حاسين ان العلاقة بقت قليلة او ان شخص غايب بقاله فترة وما بنشوفوش. وممكن كمان نغير الضمير، يعني we never see you anymore او I never see him anymore. ما بقتش اشوفه خالص لو بتكلم على حد مش موجود، او لو بتكلم بالمجموعة we never see you anymore، ما بقيناش نشوفك خالص، وهكذا. I'll never see you anymore. Kevin, I'll never see you anymore. Never see you anymore. Come out. I never see him anymore. We never see you anymore. We never see you anymore. اسمع الجملة الجاية، ركز فيها، عرفتها اكتبها في كومنت. Mom, it's keep your friends close and your enemies closer. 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 ومعناها خليك قريب من أصحابك وقرب أكتر من أعدائك. الجملة دي بنستخدمها عشان نوضح إنك لازم تبقى فاهم ومراقب اللي ضدك، ويمكن أقرب ليهم من أصحابك علشان تقدر تتصرف صح وتكون دايما مستعد. طبعا يا جماعة كلمة and حرف الدي ما بيتنطقش فيها في معظم الجمل. نسمعها تاني كده. Keep your friends close and your enemies closer. Mom, it's keep your friends close and your enemies closer. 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 اسمع بقى الجملة اللي جاية، جملة جميلة معناها جميل، واللي يعرفها يكتبها في كومنت. You are my sunshine. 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 ودي طبعا معناها جميل جدا، وطبعا معروف من الكلمات انت شمس حياتي، انت اللي بتنور حياتي. فهي جملة رومانسية وجملة جميلة جدا ومستخدمة كتير جدا في الأفلام. You are my sunshine. You are my sunshine. You are my sunshine. ممكن كمان بتتقال بطريقة تانية. You are the sunshine of my life. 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 لو حسيت ان الجمل دي فاتتك، استنى اللي جاي لانه اقوى بكتير. ما تنساش اللايك والسبسكرايب وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. Catch you later. Bye.